بزاف منكم كيعانيو من المشكل ديال النهجة، السخفة، العيا، تعب بدون سبب، وكذلك مع التغيرات ديال الجو بزاف ديال الناس كيوليو كيعانيو من المشكل ديال الكحة، العطس، وكذلك حتى هذاك المشكل ديال الشهقة اللي كتكون في الصدر ديالهم. اليوم جبنا لكم وصفة طبيعية 100% مجربة، كتعتبر مضاد حيوي طبيعي 100%، مكونات طبيعية، وأكيد أكيد أكيد هي المعتمدة عندي في هذا الوقت ديال التغيرات ديال الجو. عندها فوائد كثيرة غنية بالفيتامينات اللي كيحتاجها الجسم ديالنا، واللي غادي نتعرفوا عليها من خلال هاد الدقائق ديال الحلقة. وانا متأكدة انها غادي تولي معتمدة عندكم في فصل البرد، الشتاء، الخريف، وكذلك حتى في الايام العادية، لان فوائدها لا تعد ولا تحصى. قناة حلويات مع عبد المغيث، قناة وصفات الجمال الطبيعي مع خنيفيسة ولد خنيفيسة، وقناة ميمتي العزيزة دائما كيجيبوا لكم الحصري والمجرب في الوصفات. هادشي علاش كندعوكم انكم تكونوا دائما معنا في جميع الحلقات وما تمشيو فين. فرجة ممتعة، ونبداو على بركة الله. ما تنسوناش من جيم ولايك إلى عجبكم أكيد الفيديو، وكونوا معنا يوميا مع 8 الصباح، 12 النهار، و6 العشية عبر القنوات اللي سبق وذكرنا وتكلمنا عليهم. هنا كيف شفتوا معايا غادي نحتاج بصيلة وحدة. فوالا، ما نساوش بان البصل جد مهم بالنسبه للناس اللي كيعانيو من مشكل ديال السكري ولا ارتفاع السكري، نظرا لاحتوائه على مواد فعاله كتساعد على الانتاج اول شيء ديال الانسولين، تحفيز البنكرياس، وكذلك انخفاض مستوى السكر اللي تيكون زايد في الدم ديالنا للمستوى ديالو الطبيعي. ما نساوش بان هاد الوصفه كتنفع حتى بالنسبه للناس اللي كيقلبوا على تقويه المناعه، لانه ملي كيكون الجسم ديالنا قوي كيقدر انه يقضي على الجراثيم البكتيريا، وكذلك كيقدر انه يواجه هذاك المشكل اللي تيتسبب في بزاف الاحيان في هذا الفصل ديال الخريف اولا في الوقت اللي كيكونوا تغيرات ديال الجو، اللي هو المشكل ديال العطاس بزاف اولا الزكام والانفلونزا. انا راكم عارفين القصه ديالي مع هذا المشكل ديال التغيرات ديال الجو. ملي تيكون كيف ما تنقولوا تيبدا شهر 9 حتى لشهر 4، كنت كنعاني بزاف مع الوليد لي بريماتوري من هاد المشكل ديال البرد والكحه والحساسيه. ولكن الحمد لله وشكرا لله بالنسبه للوصفات اللي كنتقاسم معكم هما اللي اعتمدتهم ليه، وما بقيتش يعني ولا تيلبس سليبس ماطي ولا تيغير الحوايج ديالو بشكل طبيعي بدون ما نوقع كيف ما تنقولوا، اولا بدون ما نخاف من هاد المشكل ديال البرد وديال الكحه اللي كان كيعاني منها. وحتى هذاك المشكل كيف ما تنقولوا ديال النيوف كيوليو مخنوقين من جراء الزكام والانفلونزا. يعني دابا انا نيت راني صوبتها ليهم باش ان شاء الله باذن الله، لاننا نحن في المنتصف ديال شهر 9 باش ان شاء الله باذن الله يوليو ياخذوها. ما نساوش بان هنا غادي ناخذ غير كاس ديال العسل العادي، لانه ما بقاش عندي العسل الحر. يعني ممكن انكم ديروا حتى العسل العادي غير هي تكون من ماركه جيده او لا مزيانه كيف كتشوفوا معايا. هاد الوصفه راه كتنفع حتى بالنسبه للناس اللي عندهم مشكل ديال الكوليسترول، عندهم مشكل كذلك ديال الالتهابات اللي كتكون في الجسم ديالهم. حنا عارفين بان البصل تيكون مضاد حيوي طبيعي او انتيبيوتيك طبيعي 100%. وبالنسبه لهاد الوصفه التناول ديالها كيقوي المناعه ديالنا، اللي بالتالي كتقدر انها كتعالج المشكل ديال الصدفيه اللي هو مرض ديال نقص المناعه الذاتيه، واللي كتاثر من خلاله الخلايا ديال الجلد اللي كتسبب لنا اما احمرار ظهور بثور، او لا كيصبح لنا الجلد ديالنا
جاف. هنا كيف شفتوا معايا وضعته فوق البوطة، وغدا نبدا نخلط هاد المكونات. ما تنساوش كذلك بان الاستعمال ديالو كيأخر العلامات ديال التقدم ديال السن، وكيوقف التساقط ديال الشعر ولو كيكون داخليا، وكينشط لينا الدورة الدموية، وكذلك كيحفز النمو ديال الشعر. يعني الاستعمالات ديال هاد الوصفة كثيرة وعديدة، وكتعطيك القوة والجهد ديال 100 حصان. يعني ملي غادي توليو تستعملوها غادي تشوفوا النتيجة، وكيف غادي تولي ما غاديش يبقى فيكم هذاك المشكل ديال النهجة، ما غاديش يبقى فيكم هذاك المشكل ديال السخفة، ما غاديش يبقى فيكم نهائيا داك العياء والتعب، وبالتالي كذلك حتى المشكل ديال الكحة، والمشكل ديال كيضربكم البرد بزاف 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 في الفصل ديال الشتاء. مكون اخر اللي غادي نحتاجو، في الوصفه ديالنا ديجا خدمنا به وديجا تنصحوا به بزاف بزاف بزاف، معرفتش واش غتكونوا عرفتوه ولا لا. وتا هو فوائده كثيره، بحيث انه تيكافح لينا الالتهابات، كيقوي المناعه، كيعزز لينا الجهاز التنفسي بشكل كبير، وكذلك كينفع حتى بالنسبه للتنظيم ديال السكر في الجسم ديالنا. بزاف الناس غادي يقول لي ولكن الوصفه فيها العسل. نبغي نقول لكم اننا غادي نعطيو طريقه بالنسبه للناس اللي مرض بالسكري، الطريقه ديال الاستعمال ديالها في الحلقات القادمه ان شاء الله باذن الله. المكون ديالنا هو المسمار، اللي معروف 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 بالفائده ديالو. وهنا كيف كتشوفوا معايا غادي نكون خديته قبل، نخليه تيتشمش مزيان ونطحنو. بالنسبه للناس اللي كيقلبوا على الفيتامين بي 3 بي 6 بي 5 بي 6 بي 5، نبغي نقول لكم انه متواجد فيه بكميه كثيره. الناس اللي كيقلبوا على الفيتامين ا اللي عارفين الدور ديالو الكبير للجسم ديالنا حتى هو راه موجود فيه. كاين فيه الحديد، المنغنيز، الفوسفور، الكالسيوم وغير ذلك من المكونات. هنا كيف كتشوفوا معايا من بعد ما خليت الخليط ديالي فوق البوطه وكنحس به ثقال، ولكن ديري بحساب انه راه ملي غادي تحيديه من فوق المقله اولا ملي غتحيديه من فوق البوطه راه غادي يعاود يرجع يختار، اولا غادي يعاود يشد فراسو. غادي ناخذ تقريبا ملعقه من العشبه ديالنا اولا من المكون ديالنا، وغادي نقوم بالخلط ديالو بهذا الشكل. غير هي نبغي نشير لواحد الحاجه، انه بالنسبه للناس اللي تعانيوا من مشكل ديال الارتفاع ديال الضغط راه تيطلع لا طونسيون. هنا كيف كتشوفوا كنبقى نخلط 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 المكونات حتى كنحصل حتى كتبرد تماما تماما تماما. ونبغي نقول لكم بانه ممكن اننا نستعملوا حتى وصفه اخرى بالنسبه للناس اللي كيعانيو من مشكل ديال الكحه اولا مشكل ديال البرد اولا المشاكل في الجهاز التنفسي، بحيث اننا ممكن اننا ناخذ هاد المكون اللي سبق وذكرنا كنخلطوه مع السمن الحر اولا زيت العود، وكتبداي كدهني به الصدر ديال الانسان اللي مصاب بالكحه، ومن بعد كتغلي فيه بواحد الجورنان وتيلبس حوايجو يعني وتيعرق في هذاك الليل اوتوماتيكمون كيتخلص من مشكل ديال الانفلونزا الزكام وكذلك الكحه. هذه هي انا بها باش ربيت وليداتي، واللي اكيد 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 كتفيدني بزاف في الفصل ديال البرد والفصل ديال الشتاء. هنا كيف كتشوفوا معايا خاصه التغيرات ديال الجو، لان هذا الوقت اللي ملي كيكونوا التغيرات ديال الجو ما كتبقاي تعرفي واش كاينه الحراره مرتفعه اولا واش ما تبقاي تعرفي واش الوقت ديال الحراره اولا الوقت ديال البرد اولا ديال الشتاء، ما كتعرفيش واش كتلبسي اولا نقصي لهم من الحوايج، اولا الا دوشتي لهم مثلا في الدار كتبداي هذيك كح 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 كح، وانا ديك كانت عندي ديك كح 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 نيت ديك المشكل ديال كما تنقولوا على سبه.
ولكن الحمد لله والشكر لله من بعد ما بديت ترجع لهم لهاد الوصفات التقليديه. هنا كيف كتشوفوا معايا من بعد ما برد تماما، من الافضل ومن الاحسن انكم ما تقيسوش بيديكم كيف ما درت انا هنايا، ديال غادي تبداو تاخدوا منه كل صباح. اكيد كنسدوا البواطه من بعد ما كتبرد تماما كنديروها في الثلاجه، وهاد الخليط ما كيفوتش واحد المده معينه اللي غادي نقولها لكم. ولكن قبل من هادشي كامل كنبداو ناخذ منه واحد نص معلقه مع الصباح، اولا معلقه صغيره مع الصباح. صدقوني فعلا جد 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 رائع بالنسبة للجسم ديالنا، كذلك حتى بالنسبة للجهاز التنفسي. وصدقوني من بعد ما غتاخدوا هذه الوصفة ما غاديش تبقاو نهائيا تحسوا لا بالتعب ولا بالارهاق ولا بالاجهاد. راكم كتسمعوا فيهم كيكحبوا، غادي نوض نيت نعطيها ليهم، خاصة اللي تيكونوا عندهم شي واحد مزيان في العائلة وكيتبدا هذاك المشكل ديال تيعرقوا في الليل، وتيولي هذاك البرد اوتوماتيكمون كيضربهم بدون ما يبدلوا حوايجهم. وصلنا لنهايه ديال الحلقه ديالنا. ما بقى